7000 جنيه تحط دي فوق دي من غير ما الالوان تختلط ببعضها. الابيض يفضل ابيض والاحمر يفضل احمر. احمر ليه يا عم؟ هتعرف تعملها؟ هتقلب الكوبايه دي هنا؟ تحط الكوبايه فوق دي كده واللونين ما يختلطوش ببعض. ازاي؟ زي السكر في الشاي. احلى مسا عليك. خليك بقى سريع بقى عشان واللون إيه؟ ما يختلطش ببعضيه. واللون ما يختلطش ببعضيه. صلي على النبي عليه الصلاه والسلام. طب انت ميه ساعه كده؟ دي ميه ساعه؟ دي ميه ساقعه. لا دي ميه سخنه بقى. ميه سخنه؟ ايوه. مش معنى ما عادي، ما هي دي ميه ودي ميه. لا انا عايز ميه سخنه. لسه اقعد بقى اجيب ما ميه أنا هقول لك سخنه المية- والونها واعمل. اقول لك انا ليه ميه سخنه، حاضر. بس اقول لك في الاخر يعني دلوقتي. حاضر يلا. ماشي. يلا. خد يا دودو والنبي امسك دي، هاتها لي ميه سخنه ونشوف اخرتها معاك. فكر تونه معاك. كرتونه؟ اه. كرتونه حاجه تاني؟ لا. يلا. حاضر خد اهو. خد كرتونه. امسك كرتونه بكيس اهو عشان الميه السخنه. امسك امسك. وادي كوبايه ميه لوب ميه سخنه اهو. اقعد ولا تعوز حاجه تاني؟ لا. خلاص يعني؟ ايوه بعدين بقى. طلع عليا بس. على الصلاه والسلام انا صابي اهو. في ايه مالك؟ ايوه ماشي. عايز مساعده ولا حاجه؟ اساعدك. مش عايز. صلي على ماشي النبي. على افضل الصلاه والسلام. ماشي يلا وبعدين؟ بعدين؟ تمام ماشي هساعدك اهو. صلي على النبي. اهو ماشي على الصلاه والسلام. ماشي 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 وبعدين؟ هو انت بايدك بقى؟ حاضر. صلي على النبي يا عم. على انت الصلاه مالك ايه يا والسلام. عم؟ ماشي. اشد دي طيب؟ بس انا جدا. حاضر. اشد مش هتعرف تشد ما انت ماسك الكوبايتين. اشد انا واحده واحده. انت الشد مش هتكسب الفلوس، انا اللي هكسب. ما هي ما انت اللي هتكسب والله انا بساعدك بس والله. شد. طب يلا. اهو. شد. مالكش انت دعوه بقى بالكوبايه يا عم، مش هخليهم يحطوا على بعضيهم انا. حاضر. شد. اهو شد. اهو شد. اهو شد. اهو شد. هو عايزك انت بقى. اهو. اختلطوا تخسر. قعدت تقول لي ميه سخنه وميه بيضه وميه ساقعه. تعالى كل يوم يا باشا. حاسب بقى خلاص بقى عشان ما يبهدلوش الدنيا. تمام. اختلطوا كده انت تخسر. امال ميه سخنه ايه وميه ساقعه ايه وقعدت حملت لي فيها اللي انت. احنا بس عليك انت النهارده مش يومك. النهارده مش يومك. تاني تحدي اكسبه منك. تاني تحدي اكسبه منك. الايام جايه. الايام جايه. تعالى لميت كام كده؟ الايام جايه. لميت 20000 جنيه. يا عم حلال عليك يا عم. 20000 جنيه يا حاج. صعب والله. عليك صعب عليك. والله صعب ولا حاجه. لا صعب بس انا المره الجايه اعملها لك. صعب عليك يا ابويا. هعمل لك المره الجايه. صعب عليك بقى. اصبر بس. تعالى كل يوم. انا اوريك. تعالى كل يوم. ماشي. تعالى كل يوم. الايام جايه كتير. ها؟ اول مره اكسبك في سلام. تحديين ورا بعض. يا عم مش مشكله. بالسلامه. تحديين.